قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع حكاية بنت في كوريا عايزة تكون سندريلا، وعايزة الفارس النبيل اللي يجي ياخدها على الحصان بتاعه. فبنيجي مع البنت الجميلة دي واللي بنعرف ان اسمها شين جايريم. شين هي بنت جميلة بتدور طول عمرها على الحب الحقيقي ولها في الرومانسية طبعا، بس بتكون رايحة جري للمشفى عشان ابوها كونغسو بيكون تعبان هناك، وبتعرف ان لو مات فكده تقتله، اللي هو ازاي ما اعرفش. فبيطمنها على حالته بس بيقربها منه بيقولها على حاجة وسط متابع جين وسوجين، وبيموت، وده بيصدم شين بدرجة كبيرة ومش عارفة ده حصل ازاي، وبتفضل تبكي بشكل كبير عليه. فبيعدي الوقت وبيعملوا الجنازة وبتكون حزينة، بس كان معاها زوجة ابوها وبناتها الاتنين معاها، ومن الواضح انهم بيغيروا منها، وبتكون ماشية وهي حزينة كتير ومش قادرة انها تبكي علشان حياتها اصعب من كده بكتير. فبنيجي لقبل 20 سنة مع اللي حصل مع ابوها كونغسو، وهو بيدرب الاولاد دول على الرياضة. بس انا بتعدي الست دي واللي اسمها وانغ، واللي اول ما بتشوفه بتعجب بيه بشكل كبير وشايفاه رجل قوي جدا، وبتروح له جري على طول وهي مذهولة منه اصلا، وبتنشف المياه اللي عليه وعلشان كان بيمسك ايدها، وبيتأثروا والحب بيطيرهم هما الاتنين، وبيقعوا في حب بعض على طول من النظرة الاولى، وحرفيا بيكون الموضوع خيالي جدا، وبيفضلوا يطيروا ويعبروا. وده وسط متابعة شين ليهم وقت ما كانت طفلة، وبكده بقى اتجوزها واتنقل عشان يعيشوا معاها في البيت هي وبناتها الاتنين، واللي اسمهم جين التخينة وسجين الرفيعة. وكانت شين شايفة اهتمام وانغ كبير بابوها، وحرفيا كانوا بياكلوا اكلها ومش مهتمين بها خالص. بس مع وفاة وانغ شين بقت بتاكل عادي، وعاوزين ان امها تاكل ومفكرين انها مش بتاكل حزن عليه، بس الحقيقة انها بتكون عاملة حقن بوتكس في وشها ومش قادرة تعمل حاجة، وشايفة انها عملته على الفاضي عشان كانت عايزة تبان جميلة قدامه وما كانتش عايزاه يموت في اليوم ده. فجين بتديها عشان تاكل بس بترفض وبتكون تتقيأ ومش حابة انها تفحص نفسها ولا قادرة انها تعيش. وشين بتقول انها كانت بتحب ابوها بجد، بس هي عمرها ما حبتها اصلا، فلازم تكون ذكية وتسيب الباب بسرعة. وبتروح تتسحب وبتفتكر كلام ابوها انه ساب لها هديته الاخيرة في الدرج التاني، واللي بتروح عشان تشوف اللي موجود وبتلاقي اعلان توظيف، وبتقرا رسالته انها عايزة تاخد الطريق القصير وتلاقي راجل غني وتتجوزه بدل البهدلة اللي ممكن تلاقيها في العمل، وعاوزة تعيش حياة سهلة، وشايف انها صعبة تنجح في الحياة لوحدها علشان لو اعتمدت على نفسها فعائلتها تتدمر، اما لو اعتمدت على اشخاص تانيين فحياتها تكون كويسة. وبتكون مصدومة من الهدية بتاعت ابوها دي. فبنيجي لمكان تاني خالص واللي بيعيش في اميرنا الغني الوسيم، واللي بنعرف ان اسمه مونيت شامين، وبيكون قاعد ومرتاح، بس انا بيجيله مساعد هيو وبيعرفه بصف الربح اللي حققه الشهر ده. واللي بنعرفه هنا ان مون هو مدير تنفيذي لمجموعة شنغدام، بس بيصدموا انه قل اصلا، وده مش بيأثر في مون خالص عشان شايف انهم اغنياء، فده مش هيأثر عليهم خالص، وشايف نفسه انه محظوظ علشان اتولد في عيلة غنية فمش هيقلق عشان المال خالص. بس هيو بيكون عاوز يهتم بآراء موظفينه عشان ده اللي بيحصل، وكل كلام مون بيكون مش عاجبه علشان يسكته بيقرر زيادة رواتب الموظفين بمقدار 10% وبيفرحوا، وبيكون بيعمل ده عشان يشتغلوا احسن ويكونوا سعداء وبيمشي. فبنيجي الليل مع مقابلة شين بصاحبتها جونغ وبيشربوا سوا عشان لسه مش عارفة تعمل ايه، وشايفة نفسها غبية علشان ابوها ما عملش اي حاجة عشان يساعدها، وشايفة ان ما كانش لازمة بكل الكلام اللي قاله ده. وبتتكلم جونغ ان ممكن تتقابل في تشونغدام، بس شين بتكون شايفة ان ده مش هيتحقق، وشايفة ان حياتها صعبة وبتحاول ما تبينش الحزن اللي جواها، وبتشرب وبتاكل مع جونغ وبيفرحوا. فبتروح بتستعد انها تنام، بس في الحقيقة بتكون حزينة من جواها، فبتحلم انها في مكان مظلم وبتشوف ابوها بتلوم على الوصية اللي سابها ليها وازاي يكون اب، وبيقول لها انها تكون سندريلا كده وما كانتش عايزاه يموت ويسيبها وحيدة، بس بيعرفها انها ما تقلقش عشان ساب لها حاجة تانية، وبيقرر يكتفها باليقطين ده، وبتكون مش عارفة ايه اللي حصل، وبتقوم الكابوس اللي حلمت بيه، وبتروح تشوف تفسير حلم اليقطين، واللي بتلاقي ان يحصل لها ثروه كبيره وبتفرح. وفجاه جونغ بترن عليها وبتعرفها في ان في زفاف في فندق تشنغدام ولازم يحضروا عشان صاحبتها من الكنيسه عضو هناك، وبيكونوا عاوزين يستغلوا الفرصه ويشوفوا المكان هناك بما انه مكان للاغنياء بس. وبالفعل بتروح وبتكون مذهوله بشكل كبير من فخامه المكان اصلا. فبنروح لمون اللي بيوصل هو معاه مظله جابو، وام مساعده بيكون مستغرب من تصرفاته دي كلها ومش عاوز يقلق من الزفاف، بس مون بينكر انه عاد عنده وهو مش هنا عشان يهنئ العرسان حتى. وفجأة اما الشخص ده بيعدي بيركز في ظهور خاصة بيه ومستغرب، وده علشان طالما المكان مليان زهور فاللي جابوا ليها اصلا، والحن بيروح العروسة وبيكون ده حبها القديم ومستغرب انها باعته ونسيته وعاوز يبوظ فرحتها، بس مون بيوصل وبيكون شاكه فيه صح،
وبيعرفوا في انهم لازم يحذروا من كل حاجه، ولما الشخص ده بيتعصب عليه وبيكون هيهاجمه بيكون مون شاطر جدا في القتال وبيفضل يضرب فيه تحت انظار الكل وبيخليه يغمى على طول، والعروسه واصحابها بيشكروه وشايفين في انه زي الامير الوسيم كده. فبيعدي الوقت مع وجود شين اللي لما بتشوف العروسه مع ابوها بتتخيل نفسها ان هي اللي مكانها ومع ابوها وان الكل بيحييها، وبتكون فرحانه ومبسوطه جدا وبتتمنى ان اليوم ده يجي ليها، بس حتى لو اليوم ده جه فابوها مش هيكون معاها، ومستغربه ان ليه كل العرايس بيكونوا كده وبيمشوا مع ابوهم في الممر. وعلشان كده كونغ بتعرفها في ان دي عاده قديمه، وبتحسد العروسه انها قابلت حبيبها في سن ال20 وهتتجوز منه وهتبدا حياه جديده كويسه، وشايفه في ان الحياه لعبه، وبتفضل تشرح ليها وبتعرفها في انهم عشان ينتقلوا للجوله الجايه لازم يلاقوا شريك حياتهم كويس اللي يقدر يخرجهم من حياتهم البائسه دي. فبيحييهم وهيو بيشوف البنت دي وشايف انها جميله جدا وبيتكلم مع مون عليها، واللي بتكون مش مقصره فيه خالص وقلبه مش لاقي عليه الحب اصلا، وشايف كل بيت اللي بيحاول يغروه زي الحجر وبيعتبر الستات كلهم زي الحجاره. بس انا بنروح لتقديم الحلويات واليقطين لشين، واللي بتفتكر اللي ابوها سابه لها في الحلم وبتكون متضايقه كتير من اللي حصل ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيروح يهتم بالعصا بتاعته، بس المنديل بيطير ومون مش بيهتم بيه، بس في الحال المنديل ده بيروح يلبس في وش شين على طول، واللي بتستغرب منه وشايف ان ده حظ كويس ليها وبتقرر في انها تاخده معاها. فبتروح تشوف ان زوجة ابوها حامل وبتستغرب وبتتكلم على انها كانت حاسه عشان من اليوم اللي اتجوزوا فيها واداها خاتم وهم عايزين ده يحصل، وانهم اتعهدوا على الحب الابدي مع بعض، وعمل كل حاجه حتى انه اقترض المال علشانها. وبتفتكر وهي في العزاء وبتلاقي ان الكل بيطالبها بالقروض اللي ابوها اخدها، واللي بتقرر انها تسدده مكانه، وشايف ان الحاجه الوحيده اللي سابه ليها هو الدين، وكان اب عظيم. بس من جانب تاني ومن هنا جين بتيجي وبتكون مش طايقه تشوفه اصلا ولا طايقه تشوف شين عشان هي بنته، وبتمسك صورته من امها وبتفضل تبكي علشان عيلتهم بقت مفلسه حاليا. فبيعدي الوقت مع شين اللي بتروح تشوف مذكراتها ورسوماتها زمان وبتفتكر وقت ما كانت شغاله وبترسم نفسها، وبتشوف الامهات مع اولادهم وفرحانين وبتزعل علشان يا ماما مش موجوده، وبتقرر تاكل لوحدها. ده حتى تكلفه دخول الاكاديميه صعبه عليها وبتتكلف مال كتير وبتندم علشان لو كانت انضمت كانت هتلاقي وظيفه اصلا، وبتصبر نفسها وبتطلع تسمع دفاعها وانغي عن ابوها في انه اتضايق عشان كان ضامن خالتها اللي هي اساسا ما رضتش تعمل ده وعملكها عشان يصلح بينهم، وان خالتها فلست وما رضتش تقول اي حاجه، وشين بتمشي ومش عارفه تروح فين عشان كل حاجه بتتقفل قدامها حرفيا. فبنروح لمون اللي بيفضل ينفخ فقاعات وبيبهدل الارض للدرجه اللي هي شايف في ان تدخينه ارحم من اللي بيعمله ده، وبيكون مش حاسس بألمه خالص وشايف ان الشخص المفلس هو اللي بيكون متألم فعلا. فبيعدي اليوم مع انتقال شين وعيلتها لمكان تاني اقل علشان يعرفوا يسددوا المال، وبتروح تتخانق مع جين علشان مش عايزه تنام على الارض وبتخلي شين هي اللي تنام، وعلشان كده شين شايفه في ان مشاركه الاوضه معاها هيكون حاجه صعبه عليها جدا، وبتقول ان الايجار في سول صعب كتير والحال انهم انتقلوا عشان يواغي تروح تعلم الرقص الاشخاص اللي عايزين يرقصوا رغم انها حامل، وبتفضل تعمل ده عشان تجيب المال لغايه ما بيغمى عليها على طول. فبيعدي الوقت وشين بتوصل لها المشفى وبيطمنوها عليها وعلى الطفل وبتكون بتهتم بيها على طول، وهو شايفه في ان الحمل في سن كبير كده بيسبب مشاكل الكل، وبتقرر انها تعملها كويس حتى من غير ابوها، ولما بتعرف ان ابوها زارها واداها يقطين بتفرح جدا وبتبكي وبتقول انها عايزه تساعد الست العبيطه دي بس مش عارفه ازاي اصلا. فبتتخيل اللي هتعمله وان جينا تخلص كل الطعام حتى طعام الطفله، وبتفكر في ان لو فضلت كده فياكلوا في بعض، وبتفضل مش عارفه تعمل ايه خالص. ولما بتشوف الدميه دي بتفتكر وقت ما كانت صغيره وهي مع ابوها وعايزه يحاول اكتر مع الدميه، وشايفه في انه وحش بس بيفاجئها لما بيجيب لها الدميه وبيعرفها في ان الحياه بتتغير في ثواني ولازم ما تيأس عشان تشوف عمل. وبالفعل بتروح تشوف الاعلان ده وبتفتكر كلام جونغ صاحبتها عن ان الجواز المناسب هيغير حياتها، وبتشوف اعلان شونغدام وبتقرر انها تروح عشان تقدم ليه بالفعل. فبيكون قدامها 30 يوم علشان تأهل نفسها للتقديم، وبتروح بتحاول تمارس الرياضه وتعمل تمارين رياضيه على طول، بس بتكون شايفه في ان اللي بيحصل ده صعب عليها، والحنة مع الايام الكتيره بتتعلم تعمل ده وبتخس كمان زي ما كانت عايزه وبتفرح بشكل كبير. والحنة اول ما بتتحرك الزي الخاص بيها بيتقطع على طول، وعلشان كده بتروح وبتحاول تاكل بس بتكون تعبانه جدا وده من كتر مشروبات الطاقه اللي كانت بتعملها. ومن هنا جين بتجيب طعام كتير قدامها وبتاكل بشكل كبير رغم ان شين مش عايزاها تعمل ده وبتزعق فيها، وده علشان بتطلع غازات من كل مكان وعامله زي الحيوانات بتاكل الخضروات على طول.
ومش بتبطل اكل طول اليوم. فبنيجي لاخر يوم وخلاص شين بتكون استسلمت على الاخر وبتروح تاكل من ورا جين، اللي اول ما بتيجي وبتشوفها بتشجعها على الطعام وبتحط كل حاجه فوق بعضها على طول وبياكلوا عشان يتخلصوا من الطعام ده بس ببطنهم. فبيعدي اليوم مع شين اللي بتفوق بتظبط نفسها عشان تقديم خاص بيها وبتحاول تحط مكياج عشان تبان انها طبيعيه وعاوزه تجري ورا حلمها، وبالفعل بتخلص وبتروح تلبس احسن ملابس عندها وبتاخد حذاء سوجين كمان وبتمشي وبتكون عامله زي سندريلا الفقيره وكل خطواتها زيها وهي ماشيه وبتكون مبسوطه جدا. فيو بيقدم لمون قائمه المرشحين اللي هيفضلوا معاهم فتره كبيره وبيكون صعبان عليه ومفكر انها تتجوز بس مش هتستحمل مون خالص اللي بيكون مش همه اي رومانسيه ولا هرمونات ولا حب، وبيتكلم على العمل بصوره طبيعيه وبيوري صوره اطفال اللي هو بيهتم بيهم وبيديهم مال، بس هو بيصدموا ده بيعمل كده علشان يخفف الضرايب بس مش اكتر وبيخليه يمشي على طول. فبنروح لشين اللي بتوصل وبتكون رايحه وبتشوف تشجيع جونغ ليها بس ان الحذاء بتاعها بيقع على السلم وبتكون نازله وده وقت طلوع مون اللي بيكون معاها الحذاء بتاعها وبيركزوا بعض هما الاتنين وبتفكر في انها قابلت راجل احلامها خلاص وابوها ساعدها بقى وكده، بس بيصدمها في انه يقضيها علشان كانت بتحاول تقتله وبتتصدم جدا وبيركزوا بعض هما الاتنين. سيف الحن بطلنا من الناس دي على الرغم انه غني بس مش بيعرف يضحك خالص ولا بيهزر. فبنيجي لمقابله موني تشيمين بشين جيريم وقت ما الحذاء بتاعها وقع عليه وبيعرفها انه يقضيها بتهمه انها حاولت قتله وده بيصدمها بشكل كبير علشان هي مش عارفه ايه اللي حصل وان الحذاء بتاعها وقع على راسه وكان هيقتله وده بيعصبه وبيقرر يطلع ليها وبيروح يعرفها في انها عايزه ماله صح عشان ماله بيكتر كل شويه وبدل ما تضحك عليه تطلبه وخلاص، بس بتنكر ده وشايفه في انه مجنون ولازم ما تتدخلش معاه في اي حوار وعلشان كده بتعرف ان اللي حصل كان غصب عنها وبتتاسف ليه علشان ده كان حادث مش اكتر غصب عنها وازاي يفكر انها عملت ده عن قصد وتشتم فيه علشان هو ازاي يتكلم ويتعامل معاها كده اصلا. فبيكون رافض يرجع لها الحذاء بتاعها ومش عايز يسامحها وعلشان كده بتروح تتعصب عليه وبتاخد منه الحذاء بتاعها ده وبتيجي تزقه ولما بيكون هيقع بتمسكه على اخر لحظه وبيكون مذهول وبتعرف انها اتصرفت حاليا بحسن نيه وبكده انقذته وبيفضلوا مركزين في بعض هما الاتنين وبكده دي اول مقابله بين شين ومون. فبيعدي الوقت وبتروح تحضر نفسها للمقابله ومش عارفه ازاي ياخد منها الحذاء قبل المقابله المهمه بتاعتها دي وبتجهز نفسها وعايز تهدي نفسها شويه عشان تتقابل وتبقى تتعامل بشكل كويس وتبتسم قدام اي حد، بس الابتسامه بتاعتها دي بتتقلب لما بتعرف ان مون هو مدير تنفيذي للمكان وبيعرف ان العالم ضيق قوي علشان هي جايه لمقابله اصلا ولازم يكونوا متقدمين لطفاء علشان يتعاملوا مع الناس وان لو في اسوأ فعمله ما ينهار يعتبر وبيروح بيلاقي انها هاديه على غير عادتها وهي سيبها تتكلم وبيكون مبسوط كتير. فبتروح تعرفه انها سمعت انه بيخاف من الموت وخايف على ماله اللي ملوش نهايه وازاي كانت بتسعى للوظيفه دي عشان هي بتعيش حياه صعبه وده مش عدل وبتزعق فيه وبتتمنى ان البرق يصعقه وبتخليه مصدوم وده اللي بيحصل في الحياه البريه ان اوقات الخنازير بتزعق في وش الاسود وبتاخد بعضها وبتمشي وبتخليه مرتبك من اللي عملته ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيمشي بالمظله بتاعته دي واون وهيو بقى زمايله بيتكلموا عليه انه ماسكها على طول عشان خايف لحد يطعنه وشاكين ان فيها سلاح ولا حاجه. فبنروح لشين اللي بتروح تشرب مع صاحبتها جونغ وبتعرفها باللي حصل وان ازاي يكون شاب غني هو المدير التنفيذي وهي فقيره ازاي كده وشايفه في ان الحياه مش عادله خالص وجونغ عايزه ان حياتهم تكون زي الدراما ويقف حب الشباب الاثرياء بس بيكونوا شايفين في ان ده كله مش هيحصل وبتفضل شين تتمنى ان البرق يصعق مون اللي بيكون ماشي وده بيحصل بالفعل وبيفتكر كلامها وبيخاف على نفسه جدا وبيروح يفكر في كل اللي حصل وهو خايف وقاعد مش حاسس بحاجه اصلا وخصوصا وقت ما انقذته ومن الواضح انها اثرت فيه وده على غير المعتاد وبقى اصحابه بيستغربوا انه بيضحك لوحده كده فبيعرفهم في انه قابل بنت غريبه وبيعرفوا انه ممكن يكون ده ضربه قاضيه ليه وده علشان بتفكروا بالحقيقه. والحان حتى بعد ما مون بيروح بيفضل يفكر فيها وكل شويه يشوفها جنبه وبيركز فيها كتير ومش عايز يتخيلها خالص وبيكون مرتبك وبيقنع نفسه انها مجرد صخره زي ما بيشوف باقي الستات وبيروح يتمرن بس حتى هو بيتمرن بيشوفها قدامه وهي بتقول اسمها وبيقوم يجري عشان ينام على طول وهو معاه مظله راس الاسد دي وفجاه بيلاقي السرير بيتهز وبيشوف انها بتتنطط عليه وبتلعب وشايف انه اتجنن بيها علشان بيشوفها في كل مكان كده. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيكون لسه معرفش ينام طول الليل وكل شويه بيشوف
بيشوفها جنبه حرفيا، للدرجه اللي بيخبي نفسه، بس هي بتجيله في كل مكان بيروح فيه. ومن الواضح ان دي بدايه حب من مون لشين ومش عارف، وبيقرر يشوف سيرتها الذاتيه ومش عارف هي ليه بتجيله، علشان هي مش مميزه قوي كده في اللي مأثره فيه قوي كده، ولا تكون عملت له ساحر. فبنروح مع شين اللي بتروح تفطر لبن على الصبح وبتكون حباه جدا، بس فجاه بتلاقي رسائل كتيره من التأمين والمال اللي عليها والقروض، وبتكون مفلسه على الاخر. وفجاه رقم بيرن عليها بتستغرب منه، بس في الحقيقه ده بيكون رقم مون، وبيعرفها بنفسه وبيدعيها لنعيمه شنغدام، بس بتتريق عليه علشان اتأسفت ليه ولا يكون عاوز يتشتم اصلا ومش حابه انها تشوفه خالص في اي مكان. فبيعرفوا انه بيتصل بيها عشان يعرفها انها اتوظفت، وطبعا بتتفاجئ ومش عارفه بيوظف الاشخاص اللي بيشتموه ولا ايه. فبيعرفها في انه خايف لا تعمل عليه لعنه ولا حاجه، وشايف انها مضحكه وبتستغرب منه طبعا ومن كلامه، وبتقوله ان المثل بيقول لو بيتعاملوا مع مجنون فيحتاجوا مجنون اكتر منه، ولما بيحتاجها بتعرفه في انها مش هتشتغل ببلاش ولازم يدفع لها كويس، وبتقفل في وشه. والحال انها بتكون فرحانه جدا وشايف ان ابوها ساعدها. فبنروح لمون اللي بيكون شايف نفسه وسيم، وبيروح يختار الملابس والاكسسوار اللي يلبسها علشان يقابل شين في يومها الاول، وبيكون مهتم قوي بنفسه وعاوز يختار ملابس بتعجب البنات، وبيختار بالفعل الملابس الغريبه دي، وبيفضل يغير ملابس كتيره، وبيقول انه مش بيعمل كده عشان تعجب بيه، وخايف لا تقع في حبه علشان وقتها حياتها تتعقد اكتر من الاول. وبيروح يجرب اي ملابس عشان ما تحبوش، وبالفعل بيروح وهي متابعاه وبينزل وبترحب بيه على طول، وشايف انها كويسه على غير عادتها، وبتعرفوا انها كده عشان محتاجه للمال، وممكن تكون زي ما هو عايز طالما الموضوع فيه مال، وده اللي هو بيستغربوا منها. وعلشان كده بتروح وبتشوف ان هو لابس حزام العفه اللي بيكون مش بيتعامل مع الستات خالص، وبتخليه محروق من نفسه وبتمشي، وهو بيستغرب منها كتير. فبيروح يقدمها لباقي الموظفين الخاص بيهم، وبيقرروا يجتمعوا سوا، والحال بيكون عندهم طقوس غريبه، وبتضحك عليهم علشان ازاي البالغين يعملوا لعبه الاطفال كده، والكل بيروح يعبر عن حلمه واللي عايزه، وبتصدم الكل لما بتقول انها عايزه تكون سندريلا، وبيفضلوا مركزين فيها جدا. وحتى مون لما بيروح مكتبه بيفكر فيها وشايف انها غريبه عن اي بنت قابلها قبل كده. فايو بيروح يعرف شين في ان البنت اللي كانت قبلها كانت عايزه تكون سندريلا ومشت، فازاي تقول كده من اول يوم اصلا. فبتقول انهم طلبوا منها تقول على طول، فقالت حلمها بدون تفكير، وبيستغربوا. بس فجاه مون بيقرر يقابلها وبيقول انها خدعته علشان هي يائسه علشان جايه انها تتجوز، وانه بيكره الاشخاص الطماعين كده. فبتعرفوا ان ده حلمها بما انها بتحاول كسب المال، وبيقرر يتحداها علشان يشوف لو هي تقدر تشتغل هنا ولا لا، وانها تتبع المتعه بتاعتها. وبيفرحوا هما الاثنين، وبتقول ان بيتابعها، وبيروح يمشوا هما الاثنين سوا وسط متابعه هيو اون، وشايفين في انهم يعملوا مشكله، واللي بيروحوا يركزوا ببعض اصلا، وعينهم بتكون بتطلع شرار. والحال انهم بيروحوا بيقرروا اذا كانت هتشتغل ولا لا، وده على مين اللي يشرب اكتر، وبيتحدوا بعض هما الاثنين، وبيقول انه مش هيخسر قدامها ومش بيسكر خالص. فشين بتكون شايفه في ان الكحول ده مكمل غذائي ليها واعضائها سليمه، وهي اللي هتكسب في الجدال، وكل واحد بيقول انه مش هيتسال مع التاني علشان هو ما يعرف هي من عيله عامله ازاي. فبنروح لسوجين وهي مع جين وشايلين انابيب وماشيين عادي، وده عشان هي خدت اجازه، وجين بتكون فرحانه بيها جدا علشان يحسب ملل في البيت، خصوصا ان امها حامل وشايفه ان شين تبع مصلحتها بس. فبنروح لشين اللي بتكون مش عارفه تفتح ازازه الكحول وبيسخر منها علشان هي كده في الاول يبقى تعرف تشربه ازاي، وبتحداها على مين اللي هيفوز فيهم، وبيقرروا يلعبوا ريست، وبتكون مش قادره حتى تنزل ايده، وده بيضحكوا علشان هي مش قادره حتى انها تكسبه حتى لو بدها الاثنين. ولما بتشوف ضوافره بتقلق عليه علشان هي مصابه، فبيعرفها في ان ده مش منها خالص، وعلشان كان بيفتكر وهو صغير وقت ما وقع واتاذى، وبيحزن كتير علشان هي من ساعتها وهي بتؤلمه جدا وبيضيع الامر. فبتنجح انها تفتح الكحول وبتروح تشرب فيه على طول، وبتكون مش مهمه اي حاجه، للدرجه اللي مون بيقلق منها كتير علشان بتطير كل حاجه حوالين منها، وحرفيا بتبدا تبلع اي حاجه، ناقص بس تبلع مون والناس اللي حوالين منه علشان تبان انها كسبت. ومون بيترجاها علشان زي في ثقب اسود حصل، وبتبلع كل حاجه حرفيا. ولما بتخلص مون بيستغرب منها جدا، فبيستعد للشرب، ولما بيشرب مش بيستحمله خالص، وشايف انها حوت باللي عملته ده، وشايف انها مصره على الفوز، وبكده هتتعين ومش هترضى خالص مهما حصل علشان ده وعده ليها، وبيقرر يمضي العقد، ومستغربه من اللي بيحصل ده وبتضحك، وبيمضي بالفعل، وبتفرح طالما تاخد منه المال حتى لو ده يزعجها، وبتقول ان هدف حياتها انها تكون سندريلا
شله وبيضحك عليها، بس هي بتكون شايفه في ان الزواج هو الطريقه الوحيده علشان تخرج من حياتها دي اصلا، وبتستغرب ان عمره ما وقع في الحب قبل كده وصعبان عليها وعايزاه يحب علشان الحب حاجه كويسه. فبيعرفها انه بيحب نفسه ومعاه حب كبير ومكتفي بيه، وبيقول انه مش حاسس بملل عشان هي كده معاه دلوقتي، وبيركزوا ببعض هما الاثنين، في حين ان اوني وهيو بقى الطاقم بيكونوا بيفرحوا ومستغربين من تاخر مون اللي بيكون بيشرب مع شين وحابب الجو ده عند نار الهان ومش عايزه تمشي، بس في الحقيقه بتكون عاوزه تدخل الحمام ومش قادره حتى تمشي وعايزه توصل بسرعه ومش قادره تمشي خالص. ولما بتعرفه بيستغرب علشان اقرب حمام بعيد جدا عليها وبيزعق فيها علشان كان المفروض تفكر الاول ومش عارفين يعملوا ايه، وبتحاول تتماسك وبترفض انها تعمل اي حاجه وعايزه يمشي وهي تتصرف، بس بيكون رافض وعاوز يساعدها وعاوزه تروح الغابه وخلاص. وفي الاخر بيمشي وهي بتفضل تتألم، بس نمون بيرجع لها وبيقرر يديها المظله بتاعته عشان تمسكها، وبيقرر هنا ان يشيلها ويجري بيها، وده وسط استغراب الكل وعاوزه تستحمل علشان لو عملت حمام عليها يقتلها، وشايفه في النوم لاقيين على بعض، فبيوصلها للحمام وبتروح وهي على اخرها حرفيا، فبتخلص وبتطلع وهي كلها ثقه وفرحانه جدا، بس بتتصدم لما بتشوف ان مون مستنيها ومش عارفه تواجهه ازاي بعد كده، بس بتفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها وكانت حابه ده جدا، وبتكون شايفاه كويس كتير ولسه مش عارفه تقابله ازاي برضه، وبتتكلم عليه وبتقرر انها تروح له وهي محرجه، وبيستغرب منها وبتقول انها الفايزه علشان خدت الوظيفه، وفجاه بتيجي البنت دي وبتنادي عليه واللي بيكون اسمها دان بتلومه على انه مش بيرد عليها، وشايفه انها خطيبته وعرفت تحدد مكانه، وبتفكر في انه راجل وحش ولا لا، وبيفضلوا مركزين في بعض هما الثلاثه، بس بتتصدم لما بتعرف انها بتقول على نفسها انها خطيبته، وبتكون عاوزه تمشي عشان تسيبهم لوحدهم بقى وكده، وبتروح تودعه وبتجري على طول، ودان بتعرفه انها جت ليلى عشان خاطر عيونه، وبتكون مبسوطه كتير رغم انه مش عايزها اصلا، بس بتزعق فيه علشان هي جت عشان مش بيرد عليها، وان اللي بيعملوا ده مش كويس بما انهم مخطوبين، وبتتضايق عليه جدا، واللي بنعرف ان ده اتفاق اصلا عشان يكونوا مخطوبين عشان يفضلوا عزاب على طول، فبيعرفوا انها بتطلع له كل لما يحاول يتقرب من اي بنت اصلا، وشايفه في انها لو عرفت الكل ولغوا خطوبتهم ده هيكون احسن ليهم، وشايفه في ان يحصل مشاكل لو اتجوزوا هما الاثنين، وبتحذره عشان لو مردش عليها وعلى مكالمتها فهتجيله وهتكسره على طول. فبنروح لشين اللي بتفكر في اللي حصل ومش عارفه طالما خاطب مش بيبين ده ليه، وفي وسط ما بتتكلم جين بتسمعها وعايز تعرف هي بتتكلم عن مين، فبتعرف ان الراجل بيتجمل عشان يعجب بالبنات ومش عايزاها تكون ساذجه وتهتم بنفسها علشان العالم واسع وفي اسرار كتيره فلازم تحترس منه، والكلام ده مش بيعجب شين طبعا، اللي بتروح تفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها ومش عارفه هو جسمه كده ليه علشان اكيد بيتمرن باستمرار وبتفرح جدا، فانا بيكون مون مش عارف ينام بعد اللي حصل وعلشان كده بيقوم وبيقرر انه يتمرن شويه حلوين كده، بس كالعاده بيفتكر اللي حصل مع شين وقت ما كان شايلها وعايز يمشي بسرعه وبيفضل مش قادر يتملك نفسه برغم قوته الكبيره دي. فهنا شين بتروح تتكلم مع جونغ اللي مستغربه ازاي اتوظفت وشايفه في انها كوميديه جدا، واكيد مون لما شافها اتصدم من اسلوبها ده علشان هو يعتبر امير في تشنغدام، وبتقول ان ممكن يحصل بينهم حاجه، وبتعرف انها عملت فيديو على اليوتيوب وعايزاه تدخل تتفرج عليه، واللي بتروح تسمعه وبتلاقي في انها بتبالغ بشكل كبير في المقطع اللي نشراه اصلا. فبيعدي اليوم مع دان اللي بتروح وبتكون مع ابوها وبيرسم وبيكون عايز تركز معاه خصوصا انه رسام وشايف انها مخطوبه راجل ناجح والشركه بتاعته ماشيه كويس وعاوز يعرف هما قرروا يتجوزوا امتى، وده اللي بيصدم دان وبيستغرب منها وبتعرفه انها ما اتعودتش ترفع صوتها على اي حد ومش عايز تعلي صوتها عليه علشان هي بتحاول تكون لطيفه كتير، وبتتحول حرفيا وبتسكته وبتكون معرفه انها مش هتتجوزه ومجرد شريك، وبتروح تبان في انها متعصبه جدا وبتفضل تصرخ للدرجه اللي اي حد من رجالته بيخافوا منها ومن اسلوبها ده اصلا. فنامون بيوصل ولما بيشوف شين رايحه بيفرح وبيروح يوقفها على طول وبيكون عايزه تشكره بسبب مساعدته لها امبارح وانها من غيره كانت هتعمل حمام على نفسها، وعلشان كده بتلومه علشان ما عرفهاش عن خطيبته وشايف انها مش هتعجبه خالص وهي مش نوع المفضل بقى وكده ومش هيعجب بقى خالص، فبتتضايق عليه علشان هي مش هتتقرب منه اصلا وبتفضل تزعق فيه، وفي الاخر بتشكره على مساعدتها ليه امبارح وبتقول انها مش هتتجوزه ولا تعجب بيه خالص حتى لو تفضل وحيده على طول. فنروح لشين اللي بتروح تلبس الزي الخاص بيهم وهي بيستغرب انها نجحت انها تشتغل هنا وتتغلب على مون اصلا وعاوزاه يعلمها ازاي تتعامل مع الاغنياء ويعرفوا عن الاماكن في تشنغدام، وبالفعل بياخدها بيعرفها عن اماكن الملاهي اللي موجوده واللي بيرفعوا عن نفسهم فيها، وبتلاقي ان مون فيها وبيلعب وتتخض منه فبياخدها للصاله الاجتماعيه والمعرض الثقافي اللي موجود وبيفضل يعرفوا عن اللوحات
لغايه ما بيوصل لصوره مون، وبتضحك عليه علشان يعتبر روحها المظله لغايه ما بياخدها لاماكن المقابلات واللي فيه ممكن تقابل اي حد. ومون بيروح وبيصد اي تقرب من البنات ليه، وبيعرفه ان بيشوف البنات زي الصخور مش بيأثروا فيه خالص، وبتستغرب عشان هو كده غريب جدا. فبيكون عايزه تكون كويسه في الفندق وشايف انها تعرف تتكيف بشكل كويس معاها، وبتروح ترحب بالشخص ده واللي بيكون جديد وشايف انها جديده، وده اللي بتاكده. بس ان مون بيجو بيعرفه في انها لسه ما اتضربتش وما تعرفش اي حاجه، وبيقرر ياخدها عشان يدربها بنفسه. فدان اب توصل وهي مع اون وشايف انه ماشي مع شين، وعلشان كده بيعرفها في انه عاوز يعلمها الادب عشان جت من اول يوم قالت انها عايزه تتجوز راجل غني وتكون سندريلا، فعاوز يحطم احلامها السخيفه دي اصلا. بس دان بتستغرب عشان هو كان معاها امبارح برضه وبكده ومراقبها، فبياخدها المكان اللي بتستغرب منه برضه، وبيعرفوا انها موظفه بتاعته وعايزه تشتغل زي ما هو عايز من غير قلق، وبيروح يعرفها باللي هتعمله اصلا. وبتلاقي انه بيغسل قدامها وبتفرح وشايفاه كويس في الغسيل، فبيقوم يعرفها في انها اللي هتعمل ده، وبتفضل تتجادل معاه رغم انه عايزه تخلي ملابس دي بيضه من تاني وانها مش هتروح غير لما تخلصهم، وبيمشي على طول. فبيعدي الوقت وبتروح تغسل، بس ندى انقبض جيلها وبتستغرب انها موجوده هنا، وبتعرف انها سمعت انها جت عشان تتجوز ولازم طالما عايز تعمل ده فتروح لجناح الرغبات، وبتستغرب منها. فمن بيروح لباقي الموظفين ومش عايزين يكون قاسم عشان بما انها لسه جديده علشان هو ما كانش كده في الماضي، بس بيكون شايف انه بيعمل ده عشان يدربها. فبنروح لشين اللي بتروح تسمع اغاني وهي بتنشر الملابس دي، وبتفضل مركزه معاه ومستمتعه وهي بتنشر الملابس بعد ما غسلتها كده. وفجاه مون بيجي وبيشوف انها بترقص وشايف انها مستمتعه كتير باللي بتسمعه ده، وبيقرر يروح لها من غير ما تسمعه وبيفضل مركز فيها. وفجاه بيشيل السماعات منها وبيسمع الاغاني دي معاها، وعلشان كده بتركز فيه وبيركزوا بعض هما الاثنين. وفجاه اعلان بيجي بيتكلم عن ان في اتنين مع بعض، وبيستغربوا لما بيسمعوا الاعلان واللي بين اتنين متجوزين اصلا، وبتكون عايز تاخد منه السماعه بس بتقع فوق في اللحظه دي وبيقعوا فوق بعض، وبيفضل مصدوم منها وهي كمان بتفضل بصاله ومش عارفين ايه اللي بيحصل معاهم ده. فبيقوم على طول وهو مرتبك ومش مصدق انها وقعت فوقه، بس بتنكر علشان هي كانت عايزه السماعه وشايف انها مش بريئه زي ما كان متوقع، وخصوصا بعد اللي سمعوا ده. فبتعرف ان ده صوت صاحبتها سجلته وعملت كده عشان هي مش لاقيه عمل حاليا بما انها مؤديه صوتيه، وبيستغرب منها وشايف انها عملت كل حاجه طلبت منها، وبتعرض عليه انها تاخد مهام محدده علشان هي مش تعمل اخطاء زي ما متوقع، وشايفه انه غريب كتير. فبتروح تقرب عليه وبتعرفه انها مش مؤذيه خالص وبتضحك وبتحاول تاثر عليه، وعلشان كده بيروح يخبي وشها وبيعرف انها بس اللي بتفكر كده، وبيمشي على طول وشايف انه لئيم. فبيكون ماشي وبيشوف الاعلان وفجاه بيلاقي دنقاه قدامه وبيتصدم. فبتروح وبتكون عايز تعرف هو معجب بشين ولا لا، وشايف انها منحرفه جدا ومش عاوزه تهينه خالص. فدنقاه عايزاه يثبت ده ويخليها تستقيل من هنا بما انه يخليها سندريلا ويجوزها لاي شخص وخلاص، وده اللي بيكون مش عارف يحققه ازاي، وشايف انها مقلقه كتير ومش عايز يشوفها كتير قدامه وبيصدم دان على طول. فبنروح لشين وهي مروحه ومش قادره تمشي بسبب العمل الكتير اللي حصل، وبتندم على انها اشتغلت وعايزه تتجوز. اما مون بيجي وبيسخر منها علشان هي كانت عايزه تشتغل في العمل ده، وبيفضل يتريق عليها وعايزه تتبع سعادتها وبيمشي على طول، وده بيخليها تشتمه. وبتلاقي ان الاشخاص بيراسلوها علشان بتبعت ليه المال، وبتكون مش عايزه تقضي حياتها كده على طول. فبتمشي بتفكر في كلام دنقاه عن جناح الرغبات وانها ممكن تخاطر ب$1000، وبتروح تفكر في جين اللي بتكون بتزرع النباتات دي، وبتروح تطلب منها المال وترجعه لها من تاني، وده علشان هي تتمنى امنيه تغير حياتهم. وجين بتستغرب من اللي حصل ده علشان هي ازاي تتمنى امنيه وتضيع عملها عليها. فشين بتعرف انها عايزه تتجوز وتحقق حاجه من حياتها، وشايف ان بسبب الماضي انها ما دخلتش الاكاديميه حياتها اتغيرت وبقوا فقراء جدا ومش معاهم حتى يشتروا بيت، وده كله بسبب دفع ديون ابوها اللي كان بياخدها عشان امها. وبرغم كل اللي بيحصل بس هم حبوا بعض هما الاثنين، وبترفض تتكلم مع جين في اي حاجه وبتمشي. فبنروح لمون اللي بيوصل وبيروح للشخص ده واللي بيكون ابوه اسمه هيون، واللي بيروح يمسح وشه من اللي فيه وعاوزه يتجوز بما انه معمل كتير هو سايبهوله، وبيقول كلامه والحان بيكون عكس ابوه هيون اللي بيغازل البنات حتى رغم انه تعبان اصلا، وبيخلي مون مستغرب منه جدا وبيروح يودعه وبيمشي. فبنروح لشين اللي بتروح بتستعد لزيارة سوجين عشان تاخد منها الملوية في المشفى، وبتروح بتستغرب منها اصلا بس بتقرر انها تمشي عشان العمل. ولما بتمشي زميلها ده بيكون عاوز يعرف هي جايه ليه، وبيعرف انها جايه عشان تستلف منها المال، وبيقرر يديها المال بس بشروط. وبالفعل بيكون طلب مقاس خاتم سوجين وعاوز يجيب لها خاتم الماس كبير علشان يتقدم ليها ويتقرب منها، وبتروح توصل للخاتم بتاعها وبتفرح وشايف ان اللي هيحصل ده فوز للكل عشان يعيشوا بشكل كويس، وبتروح تجيب له خاتم وبيديها المال وبيمشوا. وشين بتفرح جدا عشان بقى معاها مال، فبتروح للمكان الغريب ده وهي خايفه، وفجاه الست دي بتطلع منه وبتروح
بترحب بيها وبتعرفها ان في شخص من شونغدام وصاها بيها وعايز انها تتجوز وتغير حياتها وتكون محبوبه وفيها حب كبير وتتجوز من راجل كويس، بس حاليا مش معاها مال ومش هتقدر تقدم حاجات كتيره. فبتعرفها ان الحب بيجي فجاه للشخص وان جن الحب مش بيعرف يرمي اسهمه كويس ولازم تستنى. فبنروح لمون اللي بيسمع صوت جونغ اللي شين كانت بتسمعه وبيكون مكسوف وبيفتكر كلام دان انه مش بيحب شين وبيقنع نفسه انها مش جذابه ليه، بس الحانه بتخيلها على طول وبيتصدم جدا وشايف انها خطيره. فبيعدي اليوم مع تقديم شين الطعام لهوانغ وجين وبتلاقي ان سجين مش لاقيه خاتمها وبتتصدم وبترفض تتكلم عن المال اللي كانت عايزاه وبتمشي. فبتروح العمل وده وقت وصول مون ليها وبيكون وصلوا بدري وبيعرفوا انه يغير مهامها بما انها عايزه تتجوز وشايف انه بيقلل منها ولما بتقرب منه بتنجح في التأثير عليه وبتكون اصغر حاجه من شين بتعملها بتأثر فيه بما انه كان بيبعد نفسه عن البنات على طول وبيبعد عنها ومش عايزه تقرب منه خالص وبيمشي وهو مرتبك. فشين بتروح بتفكر في ان ريحتها وحشه وده اللي مون شمها فيها ولا ده ريحه الفقر وبتفضل تبص لنفسها وبتحزن من الفقر ده. فبتطلع وهيو بيستغرب منها بس بتفتكر كلام الست بالورقه اللي معاها واللي بتقراه عشان مصيرها يتغير وبتعمل ده بالفعل وبتتمنى العريس. وفجاه الورقه بتطير وده وسط دخول الشخص ده وبتروح ناحيته وعاوزه توصل لها بسرعه قبل ما حد يشوفها وبتروح له وبتلاقي انه شخص وسيم واللي اسمه بايك دهونغ وبتفرح جدا منه علشان هو وسيم جدا وده تحت انظار من مون وهو متضايق وشايفه في انه وسيم وبتتفاجئ منه. بس هنا بتشوف الورقه اللي معاها واللي بيكون فيها راجل جسمه كويس وبترتبك وبتاخدها منه بس بتقطع الزر بتاعه وبتتاسف ليه بس بيكون شايف ومستغرب من الكلمه اللي موجوده في الورقه وبترفض انها تخليه يقراها اصلا. وبتشوف ان دهونغ ساري ولطيف جدا ولما بيبان قدامها بتكون شايفاه انه كويس جدا اصلا وبالفعل بيروح يطلع الخيط عشان يخيط الزر ده وشايفه انه راجل ورقيق في نفس الوقت وبتفسر كل حاجه فيه وشايفه ان ده راجل احلامها بقى وكده. وبيخلص وبيقوم يلبس عادي وبتفكر في ان ممكن امنيتها تكون اتحققت. فيو بيجي وبيكون قاعد لان يوروا له مكان بس شين بتاخده وبتقرر ان هي اللي تعمل ده بما انها اتعينت في المكان وبيكون مش مصدقها بس بتتضايق عليه. ومن هنا مون بيجي وبيتابع وجود هونغ علشان دي اول مره ليه هنا وبيفتكر وقت ما كان مع شين وبيكون متضايق على الاخر وبيقرر يروح له اصلا. وبالفعل بيروح يتقابل معاه وبيبان انهم مستغربين من بعض وبيتحدوا بعض وبيطلع المظله بتاعته دي. فشين بتيجي وبيكون رافض انه يخليها توري له المكان ومستغربه كتير من انه غير كلامه. فهونغ بيعرفوا ان عايزها عشان هما بقوا اصحاب خلاص وشايف انه لطيف كده وبالفعل بتروح تتامل فيه طول ما هو قاعد وبتفكر في عمره ومستنيه وبتفكر هي تتجوز واحد عامل ازاي وتعرف ان عنده 30 سنه وبتستغرب عشان باين في انه صغير. فبيعرفها في انه كده عشان بيستمتع بحياته وانه اصلا مخرج سينمائي وبيكون مشهور بدرجه كبيره وبتفرح انه قاعد قدامها كده عادي عشان هي معجبينه. وبيكون جيل هنا علشان في شخص اقترحه عليه وشايف انه سمع انه صعب يكون هنا على طول ولازم دعوه وبيكون هيمشي بس بتوقفه وبتكون عايزه تعمل استثناء ليه بما انه شخص مميز بقى وبتتحدى انها تخليه يعطوه هنا بسرعه. فبنروح لدان اللي بتكون عند مون ومستنيه ان شين تبقى سندريلا وتمشي بقى بكده وتفضل تضايق فيه اصلا. فهنا شين بتوصل له وبتعرف ان دهونغ عاوز يكون عضو في تشونغدام وشايفه انه مش سهل يفضل على قمه الانتظار علشان هو مخرج سينمائي مشهور. ودان بتوافقها وبتسالها لو هي معجبه بيه فبتاكد ده وبتقول انهم لو رفضوه فهيفضل تاكل وتبكي طول اليوم وعاوزاه يكون موجود وده بيعصب مون وعلشان كده بيمشي دان على طول وبيروح يتضايق عشان هو ليه يقبله اصلا. فبتعرفوا انهم اتحدوا بعض عشان هي عايزه تكون سندريلا فبلاش يقف في طريقها وعاوزاهم يجربوا اذا كانت هتعرف ولا لا. فبيكون مش عارف هي كده ازاي فبتاكد ليه في انها مش هتتخلى عن حلمها وعلشان كده بيوافق انها تعمل اللي عايزاه بس تكون بعيده عنه وبيقرر يوافق على ان دهونغ ينضم لتشونغدام وبتفرح وبتشكره وبتمشي على طول. فبتروح تمشي مع دهونغ وهي مبسوطه وفجاه بتعمل نفسها في انها تقع فبيمسكها وبتكون دي خطه منها اصلا عشان يتقرب منها وبيكون ده كله تخيل ومش عارفه تعمله خالص. فمون بيروح يقابله ودهونغ بيكون هيرحب بيه عشان قابله على طول بس مون مش بيعبره وبيخليه مستغرب جدا. فبيروح يطلعوا ومون بيكون بيتابعها وبتستغرب فبيعرفها في انه كده عشان ريحتها وحشه ولازم تبعد عنه وبيبعدها. فبتقع عند دهونغ اللي بيقول ان ريحتها جميله وبتغزل في جمالها وبيمشي على طول وبيديها حلوه كمان وبيقرر يشتري لها كل حاجه هي عايزاها واللي بتفرحها وتفضل شايفه في انه بتقرب منها على طول وبتكون واقعه في حبه حرفيا. فبتمشي وبتكون عايزه تشوفه في الحفل بس مون بيفوقها علشان مش هتشوفه ولازم تفصل بين العمل ومشاعرها الشخصيه وبيكون بيحبطها على طول بس بتكون مبسوطه علشان هي تتقابل مع حبيبها بقى وكده. ولما بتلم شعرها مون بيركز فيها وبيكون اقل حاجه شين بتعملها بتعجبه جدا ومن هنا بيفوق نفسه وعايزه تمشي من قدامه وبيروح يخليها تعمل
طلبات جديده وتغير اللوحات دي علشان ما يعملوا معرض جديد، وبيفضل عاوز يشغلها وخلاص علشان ما تفكرش بدهونغ والحال انه سجل دهونغ عشان هي معجبه بيه، وبيقرر انه يعرفها على فنان رسام وبيديها الكارت بتاعه واللي بيكون صاحبه اصلا، فبتروح تعترض عليه علشان الفن مش مجرد فرصه، ولما بتقرب منه بيبعدها بالمظله بتاعته دي واللي شايف انه فخور بيها، وبتكون ناويه انها تسرق المظله بتاعته بس يو بيحذرها علشان دي خاصه بالرئيس جو، ومن هنا بتفكر في انها مظله متوارثه بتجيب لهم الثروه والحظ كويس، وبتفكر في انها تاخدها منها شويه، وبتفكر في ده رغم ان مون يستحيل يفرط فيها اصلا، خصوصا ان مون عمل حاجه غريبه وهو ان يقبل شخص بسرعه كده، وبيقرر اون ويو انهم يساعدوها علشان تتقرب من حلمها، وبتفرح انهم يساعدوها وهتعزمهم مع الطعام، وبالفعل هيو بيروح يطلب الطعام اللي حبه واللي بيكون مبسوط كتير بيه وبياكل قبل ما حتى يوصل ليهم، وشين بتفرح جدا بيها علشان البيتزا دي كويسه جدا، فبنروح لمون اللي بيروح يتدرب وبيفكر في ان ازاي شين تحب واحد اول ما تقابله كده، وبيفتكر وقت ما قابلت دهونغ وكانت واقعه في حبه، وبيشوف ان اللي اتدرب معاه هو هونغ وبيهزمه على طول من اول مره، وبينجح في هزيمه معلمه على طول، فبنروح تجمع فرق العمل وبيروحوا يرحبوا بالشغل ده واللي بيكون فنان صاعد، وعندهم فتشون غدام وعايزين يرسم بنفسه وبيشجعوه وبيفرحوا جدا، ومون بيشوف ده وبيلاقي ان شين فرحانه والكل معاه على طول، وبيلاقي انهم بيتكلموا على الطعام اللي بيحبوه واللي عايزين انهم يرسموا حاجات مختلفه، بس بيكون مش هيعرف يعمل ده وبيحاول يقنعوه بيه، ومون خايف لا تلغي اللي هو متفق معاه عليه وبيمشي، فبيروح يركب العربيه ودنقه بترن عليه وبتكون عايزه تقابله عشان يتكلموا، فبيعرفها انه يروح في مكان هي مش عارفاه وده كان بيروحوا من سنين كتيره، فبنروح لشين اللي بتكون قاعده وسهرانه على اللاب، وبتتخيل وقت ما قابلت دهونغ وبتتكلم مع بال ان ممكن امنيتها تكون اتحققت المره دي علشان ده اول مره يحصل لها اصلا، وجين شايفه في انها مجنونه علشان بتتكلم مع دميه اصلا، وهي اساسا بتكون بتتكلم مع زهور، وبتلاقي في انها بتاكل الحلوى اللي خدتها من هونغ وبتروح تتضايق عليها وبتشتمها، وعلشان كده جين بتروح تجري وراها وعايزه تضربها، فبيعدي اليوم مع تشونغدام اللي بيعلقوا في اللوحات دي واللي بتعجب شين جدا وشايفه في ان الرسام ده كويس جدا، ويو كمان بيكون معجب بيها وبتستغرب ان مون ما جاش العمل النهارده، وبتفضل تفكر فيه في ان بيتجنب مقابلتها بسبب ريحتها، وشايف ان ده بيحرجها علشان يا ست في النهايه وكل واحد فيهم بيفضل يتضايق ويتكلم على التاني بشكل وحش، ومون بيفضل شايف انها ازاي تعجب بحد كده وبتكون هي مش مستحمله سخافته دي وهتستقيل قريب، وبيتمنى في ان ده يحصل اصلا، فبتروح وبتروح تتفرج على دراما مع جين وهوانغ، وجين بتكون متاثره جدا علشان الدراما دي بيحب واحده تانية غير حبيبته، وعلشان تضايقه بتروح لحد تاني على طول وبيكونوا مذهولين، وهوانغ شايفه في ان في زواج سعيد موجود، وفجاه الدكتور جون بيرن عليها وبيعرفها في ان سوجين رفضته وبيفكر في ان يشتري لها خاتم احسن، فبتعرف ان المشكله مش في الخاتم علشان سوجين مش بتحب الحاجات دي ومش عارفين يعملوا ايه، وبيهددها انها لو ما ساعدتوش فكده تدفع له المال على طول، وعاوزه تعرفه ايه هو المفضل لسوجين، فبتعرف ان امها هي الحاجه المفضله عند سوجين اصلا، فبنروح لمون اللي بيروح للبيت ده اللي من زمان وبيشيل كل حاجه، ومن الواضح ان ده بيت ذكرياته، وبيروح يشوف صوره امه واللي شايف ان شين شبهها وعلشان كده بتشد ليها، وفي نفس الوقت بيكون مش طايقها، فبيعدي اليوم مع شين اللي بتكون بتجهز النور من مكان عالي بس في شخص بيجي من وراها واللي بيكون هو دهونغ، وبيقرر يشيلها قبل ما تقع، وده بيفرحها وبيركزوا بعض هما الاثنين، وبتكون مبسوطه علشان هو كده بيعملها برومانسيه، ويو بيجي يطمن عليها بس هي بتكون شايفه في انه مثالي ليها اصلا، وبتكون مكسوفه منه وبتمثل قدامه انها رقيقه، وبتروح تشوف ان الرسام مش عارف يعمل اللي قال عليه، وعلشان كده بتروح له جري علشان هي كانت عايزه تعجب دهونغ، وبتروح له وبتشوف انه لسه موجود وبتوصل له وعاوزاه يعمل اللي قالت له عليه، ولما بيهرب منها بتروح تجري وراه على طول لغايه ما بتتعب، وعلشان كده بتعمل نفسها زي الكلب وبتسرع نفسها وبتجري وراه على طول، وبيكونوا بيضحكوا حرفيا، وكل شويه بتقرب منه لغايه ما بتمسكه بالفعل، فبتروح تتكلم معاه وبيكون مش بيحب حد يأمره يرسم اي حاجه، فبتعرفه انه لازم يسمع الكلام ويكون ناجح وكويس، وبيشوف انها بتتكلم زي الاشخاص الكبيره، وبتقرر ان هي اللي ترسم، وبالفعل بتروح وبترسم وبتكون بتستعيد مهاراتها من زمان وحابه ده جدا، فبنروح لمون اللي بيكون نايم، ولما بيفوق بيتخيل شين قدامه وبيتصدم، فبتعرفه في انها حابه تتقرب منه وبتلمسه، علشان كده بيروح بيعرفها في انه يتساءل معاها ويمنع نفسه علشان مش حابب تقربها من دهونغ وبيكرهه، فبتعرفه انه يبقى يعترف بحبه لها احسن، وبتقوم
بتحاول تخليه يعترف بده، بس انا بيفوق وبيلاقي انه بيحلم وبيتصدم عشان كان عايز ده يكون حقيقه. فبيروح هو مع شين وبيشوف اللوحات وبيحاول يتقرب منها وعاوز يعرف ليه اشتغل بشكل كويس في المعرض ده، وكان عايزه تعمل ده بسبب العمل مش بسبب حاجه تانية. وبيقرر يسيبها تنضم للحفله وتتجوز وتمشي بقى. فبتساله على ان ده بيشجعها ولا بيكرهها، فبيأثر فيها وبيروح يخليها تشيل الملابس دي، وبيقول من جواه انه مش هيقدر يمنع نفسه لو استمرت قدامه كده، وبيكون مأثر فيها اصلا. فبيعدي الوقت مع تحضير الحفله والطعام الكتير، ومن مستغرب انها اتأخرت، بس بيتصدم لما بيلاقي شم متأنقه كده قدامه وجميله جدا وقلبه بيدق لها كتير، وبيكون مش شايف غيرها اصلا. وبيضحكوا لبعض وبيركزوا اكتر كمان، بس بتكون مركزه مع دهونغ وبتروح له على طول وبتتجاهل مون علشان شايفه ان ده حبيبها، ومون بيتضايق كتير وبيشرب. فبتروح توريه اللوحات وخصوصا بتاعتها اللي بيعجب بيها، وعاوز انها تبقى ترسمه المره الجايه وبتمشي وهي مركزه فيه جدا. فباقي البنات بيشوفوه وبيستغربوا ان شين هي اللي معاه، وبينكر ان في بينهم حاجه، بل بيواجهوها في ان ممكن تكون عايزه تكون سندريلا وتاخد المال، وبتعرض لها الشغل عندها وتبقى معاها مال، وبتحرجها وبتخليها تجيب لها مشروب، وبتمشي وهي متضايقه ومش حابه ده وعاوزه تتقرب من دهونغ وخلاص. فبتروح وبترفض وبتقلبوا عليها وبتكون هتوقعها، وعلشان كاشن بتاخدها معاها وبتقلبها وبتبهدل نفسها برضه. بس انا دهونغ بيساعد البنت الغنيه وبيسيب شين على طول وبيتريقوا عليها، وده بيخلي شين مصدومه وحاسه نفسها قليله جدا. ولما دهونغ بيعرض لها مساعده، مون بيجوا بيرفضوا وبيجوا بيلوم على الغلط ده، وبيقول انه بيحب المشروب اللي جابته، وبتفكر في ان ده اعتراف بمشاعره وبيساعده قدام استغراب كل الموجودين. بس ندى قف تضربه قدام الكل وبيتحدوا بعض كتير، والجزء بيخلص على هنا. فترى اللي يحصل مع مون وشين ده نعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه حلوين وتفعيل الجرس. سلام.